تحكي، رحم الله والديكم، اطلبوا لنا هاي الطفلة ما تحكي. ان شاء الله. اريد تحكي بترابكم. امير امير امير، وين السوق؟ يا الله يا الله، منتظر حامل منتظركم بالدبله. يا اهلا وسهلا. اي والله هاي علويه، هاي علويه. ماتت خالته، ماتت. ادعوا وياكم، ادعوا لنا. لا ما حكت. تدعونا هناك، تدعونا، ادعونا هناك، ادعوا لها، ادعوا لها، ادعوا لها خل تحكي. اي واحد يتحدث افكار، ادعوا لنا هنا. هاي خرسه، اريدكم شوية بترابكم. مال ابو عبد الله، مال السجاد، بس ادعوا لها خل تحكي. ادعوا لنا. ما تحكي، ما تحكي. اريد تخلوها تحكي وتتكلم وتنطق لابوها ولامها. يا الله يا الله، وين ابو السجاد؟ وين ابو السجاد؟ يا اهلا وسهلا جوار ابو عبد الله بالتراب الحسين. هل تدعوا لها؟ ادعوا لها خرسه تحكي. يحكيها. الله يهديكم، ادعوا لها الطفلة خرسه. رحم الله والديكم زوار، ادعوا لها الطفلة خرسه. رحم الله والديكم زوار، ادعوا لها الطفلة خرسه. رحم الله والديكم زوار، ادعوا لها الطفلة خرسه. رحم الله والديكم، رحم الله والديكم زوار، ادعوا لها الطفلة خرسه. رحم الله والديكم، هاي هاي، رحم الله والديكم زوار، ادعوا لها الطفلة خرسه. لا خالة خالتي بكت، الله تأدري. ادعوا لها الطفلة خرسه. اللهم رب شافية بشفاك، عافية بعطاك، يا من لا عبد سواك يا الله. كرامة، كرامة لأبو عبد الله الحسين، كرامة لأبو الفضل العباس. رحم الله والديكم زوار، ادعوا لها تكون معجزة. رحم الله والديكم زوار، ادعوا لها الطفلة خرسه. رحم الله والديكم زوار، ادعوا لها الطفلة خرسه اسمها فاطمة. رحم الله والديكم زوار. يا خالة بكت، الله تحكي، ان شاء الله تحكي. رحم الله والديكم، ادعوا الزوار خرسان. ان شاء الله يطيبون. رحم الله والديكم زوار. شيلها لفوق خالد، شيلها لفوق، شيلها خالد، شيلها لفوق، شيلها لفوق. رحم الله والديكم، ادعوا لها الطفلة خرسه. رحم الله والديكم زوار، ادعوا لها الطفلة. رحم الله والديكم. كل اخذت فوق حلقة. ما تقدر خيي، ما تقدر، ما كبير شوي، كبير بس خل اخدمكم شوي. مولاي براح. خل تفتح حلقة، اريد اكتب عليها. تعال سعيد، سعيد، اريد اكتب عليها. تعال هنا. استلزمها، استلزمها. تعال هنا يا اخي. حاج ذكر الامام الصادق يقول ثلاث مرات تكتب عليها. بسم الله الرحمن الرحيم. انت عسي، خل تقول يا حسين، خل تقول يا حسين، يا حسين. تعال جيبها هنا، تعال جيبها هنا. يا بابا قول يا حسين، قول يا حسين، بابا قول يا حسين. هنا ظلم الزوار. تجيبها. ابو السجاد، لا تروح هنا، اقف يمه، اقف يمه، اقف هنا يمها. كذا اللي فوق. صبروا له شوية، رحم الله والديكم. بكت الله ولا. هات عمو، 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 عمو. كذا اللي فوق، كذا اللي فوق. قول بابا اجيبوه وتسلم بابا. يا الله يا الله. وعليكم. تعال جيبها هناك. يا راي، هاي رحم الله والديكم مولاي. قول بابا. يا الله، صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله والديكم زوار، ادعوا لها رحم الله والديكم. يا الله. يا الله صيحوا كلكم يا حسين. يا حسين، يا حسين.